ديما خصني نلقى هاد اللعيبه هادي. داير بحال هكا، غنحاول نوريك اللون ديالو. بسم الله. تيقول لك الدار اللي ما فيها عسل راه ما هي دار. علاش؟ تبع معايا. اليوم جبت لك واحد النوع ديال العسل واللي عنده واحد الميزات خاصه بزاف، ومجموعه من الابحاث علميه بينوا هادشي. العسل ديال المانوكا جاي من دوله نيوزيلندا. الناس اللي عندهم الجرثومه المعديه، العسل ديال المانوكا تيقدر يعاونك انك تقضي عليها، حيت فيه مضادات بكتيريا، مضادات فيروسات ومضادات التهابات، تيعاون في الجهاز الهضمي وتيعطيك واحد المناعه قويه. هادشي منين جاي يا ترى؟ دابا هاد العسل هذا ملي كيديروا ليه التحاليل ديالو كيلقاو فيه واحد الماده سميتها لا MgO. هاد الميثيل جليوكسال عنده واحد الخاصيات انها تقضي على البكتيريا، على الفطريات، على الفيروسات، غتقوي لك المناعه وغتعاونك في الجهاز الهضمي والجهاز التنفسي ديالك. ها انت صديق، داروا واحد الوحده شامله فيها 4 ديال اللعيبات. الMgO اللي هي الفعاليه، الليبتوسبيرين الاصاله، DHA اللي هي مده الصلاحيه، والHMF اللي هي الطراوه. باش ما نخربقكش بزاف، ما حد الUMF طالعه، ما حد العسل تيكون التركيز ديالو الفعاليه ديالو طالعه. وشكون اللي يقدر ياخذ هذا العسل؟ الدراري الصغار اللي عندهم عام ونص الفوق، الرياضيين اللي تيبغيو قوه عضليه وتيبغيو استشفاء عضلي، وكل شيء يقدر ياخذ هذا العسل بطريقه يوميه، معلقه صغيره قبل الفطور ولا معلقه صغيره منين بغي النعاس. كيتسمى عسل ديال المانوكا. بارطاجي لي هذه المعلومه مع اصحابك واك يا ربي.